الفيديو النهارده كان على الثوم المفروم في البيت، وازاي تخزنيه وازاي تقطعيه بحتت العروق بتاعته الخضراء ويطلع منك بالكمية دي. طب يلا بينا نشاهد الفيديو للآخر عشان تعرفوا أنا بخزنه ازاي ويقعد عندك بالسنة. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش في المشاهدة والمتابعة واللايكات الجميلة، ويلا بينا نقول بسم الله. مساء الخير عليكم، مساء الخير على أحلى متابعين. كل سنة وانتوا طيبين. موسم التوم بقى ده لو انت عايزة تخزنيه بحاله يبقى ما تجيبوش دلوقتي، استني عليه شوية، بيكون نشف شوية وتمسكيه تعلقيه بعروشه، ما تقطعيش العروش بتاعته. عايزة تفرميه اعملي زي كده، انا مسكت قطعت شوية العروش بتاعته اللي هي بتبقى ملهاش لازمة كده، مثلا ملهاش لازمة كده. عايزة اقول لكم بقى على حاجة، انا بحب افرم الاخضر ده معاه. الاخضر ده برضو حلو جدا، كنز لنا. عايزة تخليهم تفرميهم لوحديهم، خليهم في اكياس لوحديهم. عايزة تفرميهم مع الاتنين زي ماشي، لكن عروقه بقى عايزه اقول لكم برضو ان عروقه اللي هي ان انا مطلعاه، بص رمياها حطها في كيس اهو رمياه. دي بيتعمل منه توم البودر. تمسكيه تنضفي الحتت طلعي تعزلي الحتت اللي ما تنفعش والحتت الكويسه، تحطيه في الفرن ينشف معاكي، تفركيه في قلب يا اما تنعميه في الكبه. يلا بينا بقى ننضف واوريلكم هعمله ازاي. لكم بعد ما خلصته انا طبعا بريح اعمل حاجتي وارجع له، يعني طول اليوم بشتغل فيه. هو ممكن ما ياخدش منك اقل من ساعة، بس انا عشان ورايا حاجات تانية بقضيها، نزلت طلعت كده. بصوا بقى يا جماعة، انا خرطته ادي الاخضر اللي هو العروق الخضراء. في حاجة عايزة اقول لكم عليها. هو دلوقتي تقدري تخزنيه تنشفيه وتعلقوه زي اللي بيعلقوه، ولكن الفرم يعني احسن وقت دلوقتي. خلاص هو بدأ يعمل فصوص، خلاص ما ينفعش بعد كده. لو قعدتي شوية كده مش هتعرفي تفرميه الا في مكنة بقى جامدة، او طريقتك بقى تقدري تعمليه عشان ما يطلعش منك قشر. ده اللي بيعمله القشر بقى، اللي بيطلع القشر بقى منه كده، اللي هو بيعملوه التوم البودر، بينشفوه يعملوه. نبدأ بقى. انا عايزة بس ايه، هنعمل في المكنة دي عشان اسرع وقت. واللي عندها اللي ممكن تعمليه في الكبة تعمليه في اي حاجة. بصوا اهي دي، بس انا بظبط الكهرباء عشان الكهرباء هنا ثلاثية، فلازم اشيل واحط فيها. فانا هبدأ اعمل واوريكم انا بحط ازاي. انا بحط كده ولها حاجة بتزقي بيها، حاجة هجيبها واوريها لكم وهبدأ بقى اشتغل. اوريكم بقى ازاي بقى بشغلها. بالطريقة دي بقى الكمية تخلص ان شاء الله بدري. اسرع حاجة. بسم الله ما شاء الله، بس الكمية بصوا جميلة ازاي. انا عملتها في المكنة اللي هي المخرمة الوسط، مش الناعمة قوي ولا الكبيرة قوي، الوسط. بس بقى اللي هنعمله، هننزل هنا على الكمية دي هنزل عليها ملح. بسم الله. ملح بقى ليه؟ بيخليه طري في الفريزر وبيحفظه.
3 اكياس ملح على الكميه دي. تمام. وهحط كمان عليهم معلقه سكر. خلاص خلص الكميه ديت واقررها. بس كده هقلبه واحط الاول السكر بتاع معلقه اكل كبيره يعني، انما يعني ما حطيتهاش مليانه. انت بقى لما تيجي تعملي حاجتك تعرفي انك انت حاطه ملح على الثوم. الثوم بقى يعيش عندك كتير جدا، ويبقى تطلعيه من التلاجة طري. انا لو وريتكم بتاع السنة اللي فاتت لسه كأنه طري وطازة وابيض. طبعا هو ما بيشال في التلاجة، بيبقى حفظتيه وحلو جدا. اخلص الكمية بقى كده تقليب وارجع لكم تاني. انا بعبيه في اكياس، كان ممكن احطه في برطمانات ازاز بس ما فيش مكان. الكيس بتقدري تحطيه في اي ركن في التلاجة، ما يجرالهوش اي حاجة. اه كل ما يخلص كيس اعبيه مثلا في برطمان قدامي في التلاجة برضو. يعني مثلا هوريلكوا دلوقتي بتاع السنة اللي فاتت اللي عاملاه. بصوا كل ما اما يخلص ده البرطمان احط كيس افضي كيس في قلبيه واشيله كده مغلف كده هو، عشان كمان هو التلاجة ما بتعملش ريحة الحقيقة. فانا بحافظ برضو في الكيس كده هو بالطريقة دي واشيله في التلاجة. ايه رأيكم بقى بعد ما خلص وعبيته؟ بصي الكيس تطلعي منه الهواء عشان ما يعبيش هواء جوه يعمل لك تلج. بصوا بصوا الكميه طلعت قد ايه. يعني النص كيلو بيتباع في السوق غالي، معرفش بكام بصراحه عشان انا عمري ما اشتريت حاجه جاهزه كده. طريقه تقدري تعمليها في المكنه بتاعه البسكوت، في الكبه، باي طريقه بتقدري تعمليه. انا بعمله دي عشان انا ما بستحملش الوقفه والتعب. فبقى عملته في المكنه دي مكهربه اللي بتاعه البسكوت، بعمل فيها برضو بسكوت. اتمنى يكون عجبكم الفيديو ده، ولو عجبكم ما تنسونيش في المشاهده والمتابعه عشان يوصلكم مني كل جديد. واقول لكم الى اللقاء في فيديو جديد في مطبخ ماما سوسو. باي باي.